احنا ننتج في تونس تقريبا قداش من قنطار؟ احنا من الحبوب احنا والعام احنا الحبوب متاعنا، اغلبية المناطق متاع الحبوب متاعنا مطريه، يعني كلها محتاجه للمطر. محتاجه للامطار، واذا كان المطر صبت يكون الموسم واعد. كما السنة. كما السنه صبت المطر، وكذلك توزيع الأمطار كان جيد، خاصة في الموسم مع بداية الموسم في الخريف. كان في نمو، آه في كان به. معناها نتوقعوا قديش إنتاجنا من الحبوب السنة؟ بحسب الارقام توا نتحدثوا على توقعات اللي ممكن تفوت 18 مليون قنطار. تفوت 18 مليون قنطار، واحنا نحتاجوا نحتاج كل عام في حدود، حسب يعني دراسات، في 30 مليون قنطار يعني كمعدل. معناها في المواسم اللي هي جافة ولا صعيبة احنا ننتجوا 5، 6، 8، حاجة هكا. اي، عندنا العام 2023 كان موسم يعني في التاريخ صعيب. يتحط موسم صعيب. برشا في التاريخ. اي، موسم بمعنى انه الفلاحين زرعوا، يعني même pas صار الانبات.